حرفيا نص رغيف من العيش ده قفل شهيتي لنص اليوم. لازم تبقى دي النتيجة لما يبقى عيش مصنوع من خلاصة القمح الكامل بكل فوائده، من جنين قمح ومعادن وألياف. كمان عملته اقتصادي بالمية وبس، من غير بيض ولا منتجات ألبان، وعلى الطاسة من غير فرن. أحلى مليون مرة من بتاع السوبر ماركت والمخابز والأفران، لأن انتي ضامنة إنه بدقيق قمح كامل صافي. شيروا بقى الفيديو على قد ما تقدروا علشان يوصل لكل الناس تعمله هي بنفسها في البيت وتبطل تشتري الجاهز. ويلا بينا نشوف الطريقة على طول. كوباية من دقيق القمح الكامل، رشة ملح، معلقة صغيرة خميرة فورية، ويعني نص معلقة بس كده من العسل الأبيض عشان تفاعل الخميرة، والعجن هيبقى بالمية الدافية. تمام، هبدأ ان انا اقلب مع اضافة المية الدافية تدريجي لغاية لما تشكل معانا عجينة طرية ما فيهاش تلزيقة. طبعا دقيق القمح الكامل بيتشرب سوائل جامد جدا، فيعني بيحتاج لإضافة مية كتير شوية. بصوا دي اخر حبة مية انا هضيفهم كده تقريبا. فعلا انا استخدمت نص كوباية من المية بس. هحاول اعجن شوية بقى في العجينة، شوية بوكسات كده يمين وشمال. زي الفل كده. خلاص بعد ما عجنت في العجينة شوية، دلوقتي هسيبها بقى تريح وتخمر براحتها خالص في مكان دافي لغاية لما يتضاعف حجمها. ده معايا بيكون شكل العجينة بعد حوالي نص ساعة او ساعة الا ربع بالكتير تخمير. ما شاء الله مليانة بفراغات الهواء. تعالوا بقى ننزل الهواء ده كله منها كده ونبتدي نشكلها احلى عيش صحي. شوية دقيق اسمر كده عشان افرد عليهم العجينة. هحاول اعملها على 3 ترغيفة ماشي. ونبدأ نفرد بقى العيش يبقى بسمك، ولا رفيع جدا ولا نسيبه تخين جدا برضو. لازم يبقى فيه شوية سمك كده على الخفيف بحيث يرتفع معانا وينتفخ. تمام يا جماعة، ده شكل الرغيف وده السمك اللي انا فردته بيه كده. حلو قوي. وهسيب طبعا العيش يريح حوالي مثلا ربع ساعة قبل ما نبتدي نسويه. هفرد الرغيفين الباقيين بنفس الطريقة واسيب العيش يريح. واضح معاكم يا جماعة ازاي العيش الحجم بتاعه اتضاعف؟ شايفين ده كده بعد حوالي ربع ساعة لما سبته بس متغطي كده ويريح مع نفسه. دلوقتي بقى انا بسخن طاسة التيفال بتاعتي على النار عشان نبدأ تسوية اول رغيف عيش فردناه مع بعض. هنزل اهو باول رغيف. بسم الله. العيش ده يا جماعه مش بيستوي ابدا على نار بتبقى يعني هاديه او شمعه، لا بتبقى يعني متوسطه الحراره. وطريقه التسويه بتاعته ان احنا بنقعد نقلب فيه كده على كل وش شويه، مش بتسيبيه على ناحيه معينه فتره طويله خالص. هو بالفعل اصلا ابتدى ينفخ، شايفين ما شاء الله. بس طبعا هو لسه ما استواش من جوه، حتى لسه ما اخدش لون ذهبي من الوشين، فلسه. المقدار كمان صغير جدا، كوبايه. حلوه قوي كتجربه ليكي، جربيها كده وشوفي هتعجبك ولا لا. بعد كده بقي ضعفي بقى المقادير براحتك. بسم الله ما شاء الله المقادير مظبوطه جدا. عيش شايفين نفخ ازاي، او شبه العيش البلدي بالظبط. بس ده طبعا افضل بكتير من عيش المخابز والافران اللي ما نعرفش هو متضاف له انواع دقيق تانية ايه. ده معمول بدقيق القمح الكامل فقط. يبقى درجة الحرارة اهم حاجة في التسوية بتكون من متوسطة لعالية، ما بتكونش هادية خالص عشان ينفخ معاكي بالشكل ده وتديله مساحته في التخمير. ما تستعجليش عليه، دي نقطة برضو مهمة قوي في نجاح الوصفة معانا. خلاص كده يا جماعة العيش ده زي ما انتوا شايفين نفخ اهو، اديته مساحته في التسوية على الناحيتين لغاية لما اخد لون ذهبي. هرفعه على طول واغطيه بفوطة علشان يفضل معايا طري. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. على نفس درجة الحرارة ما غيرتهاش. هنزل بالرغيف التاني كده. ما تسيبيهوش على ناحية معينة فترة طويلة، بنقلب فيه كده على طول. وده يا جماعة بيكون الشكل النهائي للعيش. بسم الله ما شاء الله. شايفين هو منفوخ لسه حتى مازال ازاي. تعالوا نفتح كده الرغيف مع بعض. كلهم فتحوا زي ما انتوا شفتوا. الوصفة بسم الله ما شاء الله ناجحة جدا اهو. عايزة تعملي منه كمية وتشيليها في الفريزر ينفع قوي قوي عادي.
سعرات الرغيف الواحد. طبعا كوبايه الدقيق زي ما شفتوا طلعت معايا 3 رغيفه. الرغيف الواحد فيه حوالي 120 سعر حراري. تاكلي كده رغيف في وجبه الفطار جنب كميه حلوه من البروتين والخضار، وشوفي بقى كميه الشبع اللي هتحسي بيها. ده بقى عيش مصنوع من دقيق القمح الكامل الاصلي البيور اللي من غير اي اضافات. جربوا بقى وقولوا لي رايكم.